اهلا ومرحبا بكم على قناتي مطبخ سلمى. اليوم باش رجعت لكم بوصفه جديدة ان شاء الله تعجبكم. باش نعملوا مع بعضنا ان شاء الله المدربل، وصفه زمنية معروفة من بكري، حم نجربوها وان شاء الله تعجبكم على طريقتي. نبداو مع بعضنا بسم الله. نشعل، حطيت الطنجره نتاعي باش نشعل على الغاز، نشعل ديما على نار متوسطه، وباش نصب شوية زيت. تحبوا تستعملوا زيت زيتونه، انا باش نستعمل زيت زيتونه هكا يزي مقدار مغرفتين. تحبوا تستعملوا انتوما زيت زيتونه، تحبوا تستعملوا زيت حاكم، هذا يرجع لكم. باش نخلي شوية زيت يسخن وباش نحط عليه مقدار بصله متوسطه الحجم، انا فرمتها جويده، شوفوا كيفاش فرمتها. باش نصبها ونخليها على النار. البصلة قاعدة تتقلى في الزيت. توا باش نرمي اللحم. انا اليوم باش نعمل المدربل نتاعي باللحم العلوش، نجم انتم تحبوا تعملوه بالدجاج، تحبوا تعملوه باللحم البقري، لكم حرية الاختيار. باش نخليهم يتخلوا مع بعضهم. خليت اللحم يتشوح شوية مع البصل والزيت. توا باش نرمي الطماطم نتاعي. عندي لهنا مقدار زوز مغارف اكل طماطم. تنجموا انتوما كان تحبوا طيبوها بالطماطم الخضراء، وتنجموا تخلطوا معناها كعبتين طماطم تفرموهم ومعاهم مغرفه طماطم معجونه، لكم حرية الاختيار ديما. توا باش نصب عليهم شوية زيت ماء، عفوا نصب عليهم شوية ماء باش نخلط الطماطم. وباش نرمي الفاحة نتاعي. باش نوريكم عندي لهنا نص مغرفه صغيرة فلفل اكحل، مغرفه صغيرة فلفل احمر. تحبوا تنقصوا معناها ما تحبوش موزوز تنجموا تنقصوا. تابل لهنا خذيت نص مغرفه صغيرة تابل، نص مغرفه صغيرة كركم، وملح. الملح ديما يقعد حسب الذوق. نرميهم الكل ونخلي اكل طماطم، خليهم يتخليهم مع بعضهم. ما نرميش الفاح من الاول باش ما يتحرقوليش ويوليو يسيبوا مطعم هكا مر شوية. خليهم يتخليو الكل مع بعض. اللحم تقلى مع الطماطم كما قاعدين تشوفوا، بدا يسيب الزيت نتاعو. توا باش نمرق بالماء سخون. C'est bon هكا ونخليهم يطيبوا في عقلهم. نغطي عليهم ونخليهم يطيبوا في عقلهم. المرقه نتاعي قاعدة تغلي كما قاعدين تشوفوا لهنا. اللحم مازال ناقص شوية ما طابش. في الاثناء توا باش نبدا نقلي الخضرة نتاعي. لهنا قصيت مقدار زوز حبات قرع اخضر. عندي لهنا كيف كيف قصيت باذنجان وملحته باش ما يكحالش. قصيت شوية البطاطا كيما تحبوا، تحبوا تحطوا البطاطا تحبوا لا، انا نحب البطاطا معناها. قصيت زوز كعبات بطاطا، قصيتهم غلاظ باش خاطر كي تقلاو هكا يشربوا هكا ويصغروا، هذاك علاش قصيتهم غلاظ. نبدا توا حطيت على الغاز لهنا الزيت نتاعي يسخن باش نبدا نقلي. استناه يسخن شوية نبدا نقلي. الزيت نتاعي يسخن لهنا. توا باش نبدا نرمي بالكعبة. باش نبدا اول حاجة بالقرع الاخضر. نجموا اذا كان ما تحبوش المقلي نجموا تشويوه في الخضرة. نرمي الكل. عملت قليت الخضرة نتاعي كيما قاعدين تشوفوا، هاي البطاطا والقرع الاخضر، هذايا الباذنجان هنا تصهد لي شوية. توا باش نرميه في وسط المرقه اللي déjà قاعدة تغلي هكا، قرت زيتها، اللحم طايب زبدة بالكدا. باش نرمي الخضرة، ماهيش نرميها الكل راهو باش نخلي منها معناها، خاطر فما شكون ما يحبش ياكلها مع الخضرة مع المرقه نقصد. باش نرمي الخضرة اللي عندي ونرجع لكم. وهذا المدربل متاعنا بعد ما طاب وحطيناه في الصحن، حطيته في الصحن. شوفوا ما شاء الله كل منظر يشهي وبنين على الاخر وسهل سهل سهل على الاخر. جربوه يا جماعة على طريقتي وان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله في وصفه اخرى وحلقه اخرى، وبسلامه.